والسلام عليكم يا شباب، ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله تكون الحلقة الخامسة من لعبة سيفو. ان شاء الله تكون حلقة مزيانة يا جماعة. اليوم حلقتنا نار نار، وبدينا نقربوا يا جماعة من التختيم. عندنا توا The Tower، ال mission متاعنا اسمها The Tower، وبدينا نقربوا للتختيم واحدة واحدة يا شباب. نلقاو روحنا كملنا اللعبة ذي، اللعبة أسطورية ولعبة مزيانة ياسر، ولعبة بالحق استمتعت ياسر واني نلعب فيها واني نختم فيها، وفرحان برشا اللي اني نصور في لعبة كيما هكا وفي لعبة كيما Red Dead Redemption لكم انتوما، ونهبطها معاكم ونشاركها معاكم. ان شاء الله يعجبكم الحلقات يا جماعة، وبالطبيعه كان عجبكم من غير ما نوصي ما تنساش بالطبيعة اكد دعم وتابعوا معنا لاخر الفيديو. ضي حب يتعارك، ضي حب يتعارك السيد ضي، شبيك يا معلم؟ oui oui oui، شبيه الراجل ضي حب يتعارك، هاي حب يتعارك يا شباب، تعارك قول له تعارك. حصيلوا يا شباب جينا لهنا، فما ضماي زاد يحبوا يتعاركوا، جاوا مرحبا بيكم مرحبا بيكم الكل، تفضلوا تفضلوا. اضرب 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 اضرب. اللعبة هذه والله العظيم تعطي فيها énergie غير عادية. اوصل الاخر بالكاتانا وعندها ضربة متاع رجل غير عادية زاد. اضرب صحيت، هز الكاتانا يكسب يا خلينا نرتاحوا منها. اوي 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 اوي، ملا فازات وملا حركات يعمل فيهم الزحمة. خصوص esquiver esquiver وجايب من عنده الراجل. هذوما يا جماعة تلقاهم متدربين ياسر جماعة ذوما. حصيلوا ما خاطر احنا نتبعوا في الحلفاء متاع يانغ، حلفاء بالطبيعة مش تلقاهم ياسر متدربين وياسر معناها حاضرين له اي هجوم كيف هناك باش يحميوا الرئيس متاعهم ولا الزعيم متاعهم اللي هو اسمه يانغ. هيا قريب قريب تموت قريب تموت. طيب اوي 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 اوي، اضرب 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 اضرب. X X X X، صح الدم متاعنا رجع يا جماعة. تو ننزلوا نحلوا الباب الضيق. Everyone into position، كل واحد يشد بلاصتو، قلم كل واحد يشد بلاصتو، يضر يسمعوا بينا بالهجوم يا جماعة. déjà حاضرين، شوفوا شادين الكاتانا وكل شيء، نغدروهم كي هيك وندخلوا لهم دخلة قوية باش نكملوهم فيسا ونقتلوهم فيسا من غير ما يتعبونا. اضرب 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 اضرب، اي اضرب اضرب اضرب، صح. اوه الكبير ضايل الكبير ضايل قوي، تلقاه قوي، لازم نردوا بالنا ضايله يقتلنا ويطيح لنا برشا في ال health. اي هاد اضرب ضربه برك طيح لنا الكاتانا وصل قداش رجعنا. اضرب X X X، صي ارتحنا منه، oui ارتحنا منه والله، صحة والله داخلين بقوة الحلقة ذي. اضرب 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 X، بسم الله على ولد عمي. هاي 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 هاي، شنو عنا لهنا؟ ما عنا حد شيء. هاي وينهم وينهم وينهم؟ هاي هاي هاي، اضرب. ساهلين نتصور ساهلين هذوما. اغزر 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 الحركات بتاعها هذه، متدرب المراة هذه على الاخر. اغزر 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 اغزر، اضرب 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 اضرب. اي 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 X، ارتحنا منها مع الحيط يا ودي، مع الحيط هذا نتصور ساهل شوية. صي صي صي، دمه فات شطر، دمه فات شطر. اضرب X، صي صي صي، ما هزمنا حد احنا في اللعبة ذي، ما يقدنا حد وما نجمنا حد. اضرب اضرب X، صح والله صح والله. اي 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 اي، داخلين بحماس يا جماعة في اللعبة ذي وفي الحلقة ذي، داخلين بحماس كبير على الاخر. شوفوا القوة متاعنا معناها كيفاش حلينا المصعد بيدينا، معناها هو متبلوكي حليناه بيدينا. شوفوا القوة متاعنا معناها. The Tower اسمها ال mission ذي، ظهر فيها mission زادة مزيانة على الاخر و mission غير عادية. شنو فما لنا؟ الضوء قص، الضوء قص علينا. Found the target. هاي هاي هاني لهني هاني لهني، ما تخافوش. هاي X هاني لهني وباش نقضي عليكم الكل. اضرب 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 اضرب. اي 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 اي، قوي ياسر الزح صعب. اغزر اغزر اغزر، ملا فازة يا معلم. عرفت هو ضربنا وجينا بالضبط للها، هي عطاتنا برجل في وجهنا. كلاوني كلاوني ماكلة ضمي قويين على الاخر. شوف شوف المرأة ذي تعبتني، المرأة ذي. اضرب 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 اضرب، كل واحد نعطيه ضربتين هيك. اضرب خلينا نرتاحوا منها ذي، حتى ضربتها بالضربة القاضية والدم تاعها لتوا طاح. باش نموتوا باش نموتوا باش نموتوا باش نموتوا باش نموتوا باش نموتوا. Be careful قتلوا، be careful، لا be careful قالوا توما be careful. قتلتنا الزح. 36 عام ولينا عمرنا 36 عام يا شباب. اي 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 اي، خلينا نرتاحوا منهم، ما لازمش نوليو 37 عام قبل ما نكملوا هذوما، لازم نقتلوهم هذوما. اي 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 اي، اضرب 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 اضرب. ça y est ça y est، ارتحنا منها، ça y est، اضرب X. اي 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 اي، ملا فازة يا معلم، ملا فازة وملا لعبة سيفو ذي، ملا لعبة سيفو بالرسمي، ملا لعبة. هز الكاتانا، هز الكاتانا من غادي. ذي تعبتني، ذي تعبتني بكري، واحدة كيفها تعبتني وتوا زادت تعبتني، باش تقعد تعب فيه يظهر لي طول الحلقات. ولازم نرتاحوا منهم الكل. ça y est ارتحنا منهم هذوما الكل. شنو مازال؟ شنو مازال؟ نهزوا العصا ذي. اني من عشاق العصا في لعبة سيفو، اني من عشاق العصا في لعبة سيفو، خاطر العصا ذي فيها قدرات غير عادية، فيها فازات وضربات وحركات مزيانة على الاخر. شيخكم اصل في اللعبة، تعمل جو وتشيخ. هاي شكون هم هذوما؟ جمعية اخرى، هاي نرتاحوا منهم. X، شفتوا العصا قداش قوية يا جماعة؟ وبيها وبيها وفلتت منها وصارت لها الفازة ذيك باش ولات اقوى ال double هذيك، تو تلقاها اقوى double. اضرب X، بسم الله عليك. هيا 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 هيا، لازم نركز عليها شوية. شفتوا نجم نطيحها بالعصا، نجم نطيحها بالكتانة، ما نجمش نطيحها. تكسرت العصا، تكسرت عليها العصا وهي دمها لتو عالي. تفرج، هذا يساهل، هذا يساهل زعما. هرب هرب، انظر الاخرى كيش جاتنا. X، ça y est، اجبد، بسم الله عليك، بسم الله عليك. اضرب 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 اضرب. ça y est عاد، هيا ça y est عاد. قوية هذا زاد قوي. بدات تكساح اللعبة، وهي مش بدات تكساح، هي كساحت من الحلقة الثانية. والحقيقة يا جماعة انه الحلقة ذي باش تكون الحلقة اللي قبل الاخرانية من تختيم اللعبة، خاطر مازالت فيها الحلقة ذي وحلقة اخرى اللعبة. استمتعوا معنا بالحلقات يا جماعة، وان شاء الله يعجبكم بالطبيعة. X غيز، ça y est قتلناه. قالوا لنا ما تنجموش تخرجوا، احنا مش بنخرجوا، احنا مازلنا داخلين، مازلنا داخلين باش نلوجوا على المرأة. مازالت امرأة حسب ما شفت في اليوتيوب يا شباب، مازالت امرأة مش نقتلوها قبل ما نمشيو ليانغ. مازالت الحلقة ذي ومازالت حلقة أخرى ونكملوا لعبة سيفو هذيا. إن شاء الله بالطبيعة تكون عجبتكم، ونتمنى تكون عجبتكم. وكما قلت لكم يا شباب، فرحان ياسر ياسر اللي أني شاركت معكم لعبة كيف هناك، وفرحان ياسر ياسر اللي أني شاركت معكم لعبة Red Dead Redemption، من أعظم الألعاب في تاريخ الألعاب الفيديو، اللي هي لعبة Red Dead Redemption من شركة Rockstar Game، الشركة العظيمة الغنية عن التعريف. بالطبيعة مش نقعد نحكي على Rockstar Game، أكيد الجيمرات الكل يعرفوها، حتى المش جيمرات يعرفوها، خاطرها بالرسمي شركة عالمية وشركة ما تتعودش على مر العصور وعلى مر التاريخ، وقد ما تقدمت الألعاب ما همش باش ينجموا يخرجوا حاجة كيما خرجتها شركة Rockstar Game. ça y est ضيا جانا تو، اي اوزروا اوزروا اوزروا، المصعد طايح بينا واحنا نتعاركوا وتحصرنا في البلاصة ذي مع الراجل الضخم هذايا، طيحنا. اوي اوي اوي، اضرب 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 اضرب، ما نجمش نفلت، حتى الفلتين ما نجمش نفلت. X، حتى باش نفلت ما عادش نجم نفلت. ça y est ارتحنا منه، شو باش يصير تو؟ جاونا منين طلعوا هذم؟ نينجا، نينجا اكيد ينجموا يطلعوا من اي بلاصه. اضرب اضرب، هي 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 هي، اضرب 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 اضرب. اي ضاي X ارتحنا منه ضاي. مازالوا حيد، مازالوا حيد، مازالوا حيد. المصعد لطو طايح، المصعد لطو طايح، واحنا ماناش فاهمين ومش نمشيو. ça y est عاد، ça y est مات مات. وبعد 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 متنا. اش باش يصير؟ يا ساتر يا رب. طحنا يظهر لي تحت القاع اصل، يظهر لي هبطنا تحت القاع اصل يا شباب، هبطنا تحت القاعة وربي يستر اش باش يصير تو. يظهر لي الزعيمة ذي اللي من اتباع يانغ، يظهر لي يا شباب اللوطة اللي هني بدينا نقربولها، معناه بدينا نقربولها. نتصور احنا تو عدينا شطر اثنين، لاعبين قريب 10 دقايق في المقطع ذيا، ومازلنا ما وصلناش للشريرة ذي اللي لازم نقتلها، اللي هي من اتباع يانغ اللي قتل سيفو. اللي ما تفرجش في الحلقات اللي فاتوا يا جماعة، انه احنا اول حلقة لعبنا بالشرير متاع اللعبة، بالشرير متاع اللعبة اللي لازم نقتلوه، اقتل بينا في اللعبة. احنا توا كبرنا، شفناه كيفاش قتلوا، احنا كبرنا وماشيين باش ننتقموا له، باش ننتقموا لبينا، باش ننتقموا لبينا سيفو من الشرير يانغ اللي لعبنا بيه في اول حلقة. واللي ما تفرجش على الحلقات بالطبيعة يمشي يعمل طلب باش يعجبوه على الاخر. Déjà فما playlist شباب باسم تختيم لعبة سيفو، مشيو اعملوا طلة، وننصحكم اعملوا اشتراك، وكان جديد ولا جديدة في القناة اعملوا اشتراك باش يعجبوك ياسر الفيديوهات باش تشيخالوهم. اضرب، خلينا نرجعوا نركزوا مع اللعبة يا جماعة. يظهر لي حكينا ياسر وفدتكم بالحديث وفخت لكم ريوسكم بالحديث. نرجعوا نركزوا مع اللعبة. X اي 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 ملا لعبة سيفو نار يا شباب، نار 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 نار. هيا حل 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 حل، بدينا نقلبوا لها الشريرة هذه، بدينا نقلبوا لها. هاي اش باش يصير تو؟ اش باش يصير؟ فين البلاصة هذه؟ ماشيين ونهبطوا في القاعة يا جماعة، مازلنا ماشيين ونهبطوا في القاعة يا جماعة، ماشيين ونغرقوا في القاعة تحت من العالم. اضرب. اي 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 هذي باش تعبني، هذي باش تعبني. اغصر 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 اغصر. هيا دحشم على روحك عاد وموت. اي مبروك، جاو عندنا اسكيفاجات ونجمو نسكيفيو باش نتفاداو الضربات نتاعها. اضرب اضرب، نحصروه نحصروه. صي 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 صي. اي X. هيا الحمد لله هذي ما تعبتناش ياسر الحقيقة، الحقيقة هذه ما تعبتناش ياسر. نقويو في structure باش تحصل لنا في الاداء متاعنا ما يتيحلناش برشا دم. نحلو الباب هذايا، عندنا شمعة لنا يشعل. شنو فما شنو فما؟ اوي متنا كيفاش؟ ما نمشي نمشي 37 عام ولينا يا شباب، ما نمشي نمشي. اوه لهني ذي مش نعاودو نفسها؟ لا لا مش نفسها مش نفسها، هذه واحدة أخرى نسخابها نفس الطفلة اللي كنا فيها، هذه واحدة أخرى. قلنا لها بينا ما عمل حتى شيء غلط. اي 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 يا معلم، داخلة دخلة قوية هذه، وفما كتانة وفما عصا وفما برشا جولة هنا. اضرب يدي اضرب، هز العصا. هذا ايش حبيت نعمل؟ حبيت نهز العصا باش تكون لنا اسهل الحكايه، اما هي تتفادى في الضربات بتاعنا كيما تراو تو، قاعده تتفادى في الضربات بتاعنا بالضربه بطريقه غير عاديه. دي قد ما تقوى الشخصيات في اللعبه يا جماعه. متنا والله متنا يا رسول الله. العمله ذي 38 عام وصلنا، قريب نوليو شياب، قريب نشيبو. Déjà اللحيه بدات تشيب كيما تراو تو. نهزو عصا هنا كما قلت لكم يا جماعة، كل ما تقوى الشخصيات في اللعبة كل ما نتأكدوا اللي احنا قريب نوصلوا للشخصية الرئيسية اللي لازم نقتلوها في الحلقة ذي. احنا قاعدين نعملوا توا كل حلقة نعملوا فيها mission، معناها كل حلقة نعملوا فيها شرير نقتلوه. هز العصا، اضرب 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 اضرب، يضرب هذه قريب تموت. صحيح. اي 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 هز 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 هز، يضرب يضرب بالصح. شبيني حابس اني هيك قوية ياسر. هاي قريب تموت. X اضرب، يضرب، موت يموت يموت. خذينا ال elevator card يا جماعة. الحلقة اللي فاتت بالرسمي كانت حلقة غير عادية، تحسك في حلمة هيك وانت تلعب في اللعبة، تحسك في حلمك، تحسك تلعب في حلمة. دخلنا من وسط العالم ودخلنا في بيت بالمية ودخلنا في بلاصة بالمية، اللي يتفرج على الحلقة بالطبيعة يعرف. دخلنا في بلايص درك في نهية، وتماثيل تكون تمثال تولي تتحرك. عالم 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 غريب في ال mission اللي فاتت، عالم غريب في الحلقة اللي فاتت، عالم غريب بالحق. قعدت بها تاني، والحلقة اللي فاتت شخت عليها، من أكثر الحلقات اللي شخت عليهم هي الحلقة اللي فاتت. والحلقة ذي ظاهرة زادة نار بالحق، ظاهرة أي موت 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 موت. أما ماشي وتصعب اللعبة منين طلعت هذه زادة. أي أضرب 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 اضرب. اي هو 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 X موت. يا بالله العظيم ما تعرفوش شنو يصير فيكم كي تجيو في طريقي، ما تعرفوش شنو يصير فيكم. الوحدة ذي اللي نقويو فيها يا جماعة بالقوة متاعنا تفكرني في لعبة Tomb Raider. لعبة Tomb Raider فيها فازير كي هيك زاد. لازم نقزو زعما، نقزنا. شنو صار؟ متنا؟ ما متناش والله، ما متناش يا سيدك، ما متناش. زعما وصلنا للشريرة تو، ولا الشرير، شريرة حسب ما شفت في اليوتيوب، شريرة. You want revenge. شريرة يا جماعة. وصلنا. هذه هي الشريرة اللي لازم نقتلها. ايفن يانكس، ايفن يانكس we shared. هذه هي يا جماعة. ابي هذه هاي تطير بخيط ولا شنو هي اللي عندها، وعندها ايد برك، وفي بلاصة اليد عندها الخيط الخارج هذاك. صحيح وصلنا للشرير يا جماعة. نهزوا العصا متاعنا زعما تطلع قوية. ابي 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 هادي بشوية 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 بشوية، خلينا نفهم بشوية، خلينا نفهم بشوية، خلينا نفهم. طاحت تطيح فيا ذي. اضرب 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 اضرب. طاحت تطيح فيا هذه، ما فهمت حتى شيء يعني، والله لا فهمت حتى شيء. يا ودي بشوية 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 بشوية. يا ساتر يا ربي. روز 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 روز. اي اهرب. تنجم تخطفنا من بعيد، تنجم تخطفنا من بعيد. المشكلة نتاعها. اغزروا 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 يا جماعة اغزروا. اي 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 اي. يا ودي فيق يا ودي، فيق يا ودي، فز. اغزر اغزر. قتلتنا، تعرف معناها قتلتنا، قتلتنا بالرسمي بالضرب يا معلم. ما نجمت نعمل شيء. اغزر. سيبني عاد، سيبني. اي عاد ما توترنيش. نغزر. لازم نمسكي وباه ولا شنو الفازة بالضبط. امشي امشي اضرب. صحيت اضرب. هذه قوية ياسر، قوية قوية. اي متنا. 39 عام باش نوليو يا جماعة، ولينا 39 عام باش تعبني ياسر الشريرة هذه، باش تعبني ياسر والله. اغزر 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 اغزر. هيا عاد هيا عاد، ما نجمش نوصل لها اصلا، ما نجمش نوصل لها، ما نجمش، ما نجمت نعمل شيء معاها. اغزروا اني نجي نتحرك حتى كي باش نسكيفي ما تخطفش، ما نجمش نسكيفي بها. هيا عاد هيا اغزر، ما نجمت نعمل حتى شيء يا شباب. شوف والله انا نجمت نعمل حتى شيء، مش تعاود تقتلني واني ما عملت شيء. هيا عاد، تعرف كي نقرب لها نتسمى عملت affaire، نتسمى عملت حاجة كبيرة على الاخر. هيا هيا لازم نعبيوك ال focus bar باش كي نقربوا لها نعملوا الفاز هذيك نتاع ضرب القاضي على الاقل. متنا مرة اخرى باش على الاقل نطيحوا لها في الدم نتاعها. ولينا 40 عام، تخيلوا يا جماعة ولينا 40 عام. شو كيش ولينا؟ ولينا 40 عام واللحية بياضت والشعر بدا يبياض وعملناهم الكل. هيا هيا ضربتين مازالت وتموت. هيا ما نجمش نوصلها، ما نجمش، ما نجمش. شنو حلها زعما هذا؟ شنو حلها؟ هيا سي سي اختنم. X X سي يضرب. اي دي ديما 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 الفازة ذي ديما تصير انه على مرتين باش نجم نقتله. شنو الجرس هذا؟ ربي يستر. الجرس طايح والدنيا الكل طايحة، باقي هابطين من تحت من العالم. هيا عاد هيا عاد هيا عاد. ملي شريرة صح، ملي شريرة. هيا برا سيب روحك برك. You must yield قلتنا. اوه شنو الفازة اللي صارت هذه؟ كيش شديناها الفاز، كيش شديناها الوحدة. لازم نسكيفيو. صيت قيت الفازة شنو هي يا جماعة؟ قيت الفازة كيفاش نعملها؟ لازم نسكيفيو باها ونتفاداو الضربات بتاعها، وبالي كي نلهموها هي نقربولها. ها ها اضرب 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 اضرب. ودي اقرب يا راجل، يا راجل اقرب يا راجل. هي هي اي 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 والله العظيم اضرب القاضي. هي اضرب. صي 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 قريب. دمها فات شطر، ما طاحتش، ما قعدتش اللوطه. حبيت تقعد اللوطه على الاقل نضربها ضربتين بونيتين وهي قاعدة اللوطه متكيه، اللوطه طايحة. اغزروا وين ضربت نطرت وجهات. اغزر. هاي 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 كان جات عندي سلاح متاعك هذيك هي. اغزر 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 اغزر. كان جا عندي سلاح متاعك هذاك راني عملت فيك القهر. اما صح عليك يعني من غير سلاح. اوه نجمو نشدو. 41 عام يا شباب، 41 عام ولينا ملا لعب. اضرب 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 اضرب. تتكلم زاد no way out. ما نجمش نعمل focus باش نضربها الضربة القوية ذيك. هيا هيا صيب قريب تموت، هيا قريب تموت. هيا برا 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 برا. وليت نجم نشد لها يا جماعة الوحدة بتاعها، السلاح نتاعها هذيك هي كيترمان، وليت نجم نشدها لها. هيا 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 اضرب اضرب اضرب. No way out، focus bar، no way out. قال لنا no way out، وقته تو اسمه يتعب الكل. هيا اي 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 اي. شفتوا ال esquivage يا جماعة؟ مش عادية والله. صحيح قتلناها. شوفوا معايا تو، اضرب، هيا اجبد. ماتت ماتت يا جماعة، ماتت ماتت ماتت. سقفوا زغرتوا عملوهم الكل، الحمد لله ماتت الحمد لله. ها هو توا الشخصية متاعنا، هي الشخصية متاعنا قاعدة تو. كبرنا والله كبرنا، هرمنا من أجل هذه اللحظة التاريخية، هرمنا. شوفوا كيش ولينا يا جماعة. والحصيل يا شباب ان شاء الله تكون عجبتكم الحلقة الروعة دي، حلقة روعة بالرسمي، حلقة روعة، حلقة مزيانة على الاخر، حلقة غنية عن التعريف. فرحان ياسر. الحلقة الجاية باش تكون زادة اقوى. لعبنا قداش تو من mission، هذه ال mission الخامسة، هذه الحلقة الخامسة من التختيم الضيعي. ان شاء الله تكون عجبتكم الحلقة. بطبيعة يا شباب كان عجبتكم الحلقة ما تنساش تحط ال like، subscribe، تهبط تفعل الجرس، تحط لنا commentaire يزيد يحفزنا. تستنانا في الحلقة الجاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.